اهلا بكم مره ثانيه اعزائي المشاهدين. طبعا اول فقره معانا استاذ مهندس مصطفى محمود. اهلا بك يا استاذ مصطفى. هيكلمنا طبعا النهارده عن روايته الجواهرجي، وهي على فكره مش اول روايه يكتبها، كان ليه عده مؤلفات وروايات بس نزلت في السوق الخليجي فقط، فعايزين نساله ليه مش السوق المصري كمان. الحقيقه هو ليه عده اعمال، اشتغل هو مهندس زراعي اصلا وعمل جواهرجي لمده 27 عام، وبدا يكتب. طبعا موهبه الكتابه كانت عنده من فتره، فبدا يكتب رواياته، واخر روايه ليه هي روايه الجواهرجي، بتتكلم عن نصف عام، نصف قرن مرت بيها مصر من 67 لحد 25 يناير. وهنتكلم بقى عن القصه دي، وحضرتك تكلمنا بشكل ملخص عن الروايه، يعني تقول لنا كده عموما بتتكلم عن ايه للناس للمشاهدين. هي الروايه عملتها سنه 2010 وكانت يعني بتتكلم عن الفساد، بتتكلم عن الاول على النكسه وعلى الاسباب اللي هي ادت النكسه، من اهمال، من شبه اعلان حرب لما الزعيم جمال عبد الناصر طلب مغادره القوات الدوليه مصر وقفل المعابر قدام اسرائيل. فده كان شبه اعلان حرب. وبعدين كان دايما يعني للاسف الشديد كان بيتكلم على اليهود ان هم لازم يموتوا في البحر، ولازم ولازم ولازم، ودي ادت قوه او فرصه ليهم ان هم يتسولوا في الخارج، ياخدوا مساعدات ويقولوا احنا غلابه واحنا عايزين هنموت في البحر. في نفس الوقت كان القائد بتاعنا او وزير الحربيه كان في وادي اخر. طبعا احنا عارفين كان اذكر كنت صغير في السن او ايامها، واذكر انه جمال عبد الناصر بيساله بيقول له مستعد يا عبد الحكيم؟ قال له برقبتي يا ريس. وبعدين خدنا النكسه او انهزمنا في ساعات، ولان كان المسؤول عن التسليح وعن قوه الجيش في وادي اخر من يعني مش عايز اتكلم في من لهو عايزين بشكل مختصر اكتر. بعد كده انتقلت لمرحله نصر 73 اعتقد. طبعا. جه السادات الله يرحمه الحقيقه يعني استعمل اسلوب جديد جدا في الحرب، واسلوب الخداع، وكان النصر كان هدفه، وتحمل السخريه من الناس ان هو يطول واستنى ويقول سنه ضباب وسنه كذا. فالحمد لله فاجئنا بنصر كبير. بعد كده انتقلت لاحداث تم اغتياله. وللاسف الشديد ان الرئيس او النائب بتاعه يعني بذكر السادات مات وهو واقف بطل. مات واقف. طيب احنا عايزين نتكلم برضو بشكل عميق عن شخصيات الرواية. كان في اعتقد معايا عدة شخصيات مكتوب عنها: عرجان ودودي بنت عرجان، وايضا شيرين وعبد الرحمن وسعيد عز الدين. اعتقد ان في ملمح شويه لسعيد عز الدين باحمد عز. هل فعلا يعني كنت بتلمح في بعض الاسماء للناس من الشخصيات مثلا الحزب الوطني او شخصيات عموما في النظام السابق؟ الحقيقه يعني بالنسبه لسعيد عز اللي هو يرمز لاحمد، لانه هو ايضا رجل اعمال، احمد عز ورجل اعمال وكده. يعني هي كان في ناس كتير قوي فيهم الصفات ديت، مش واحد معين، لكن اخترت حد معين ركزت عليه اللي هو سعيد عز. وكان اسلوب طبعا اللي هو استغلال السلطه واستغلال النفوذ والتربح، والزي يعني يسطو على شركات وعلى مصانع. عايزه اعرف برضو من حضرتك اسم الروايه الجواهرجي، وحضرتك بتتكلم عن اعتقد كلها سياسه، فليه اختيار الاسم الجواهرجي؟ ليه مش هو الجواهرجي بعتقد يعني هو ايه اللي هو الساعي نحو المال والذهب.
يعني رمز للسعي بكل صور في جميع صوره. مع ان حضرتك جواهرجي يعني. انا جواهرجي، انا عارف كنت جواهرجي بس يعني اللي هو السعي نحو المال والسطو والنفوذ والربح. طيب الروايه دي حضرتك كتبتها قبل الثوره ب7 شهور اعتقد تقريبا. هل كان ليك تنبؤات عن الثوره؟ وعايزه اعرف برضو ليه ما نزلتش، هي نازله من شهرين، ليه ما نزلتش بعد الثوره مباشره؟ الحقيقه كان فيها تنبؤ للثوره، انك حتى اتكلمت فيها عن تجربه الهند مع غاندي، ان هو قام بثوره سلميه ويوميها يعني استعمل ان هم ناموا في الشوارع، ناموا بين قضبان للقطارات، ما عملوش حاجه غير ان هم اعتصام سلمي او سلبي، ومع ذلك اخذوا حريتهم من الانجليز والاحتلال. فكان املي او كنت متوقع ان في لازم ثوره هتقوم، والثوره لو قام فيها الشعب كله في وقت واحد واستمروا في بصبر وجلد مده 4-5 ايام لازم ينجحوا. طيب حضرتك تحدثت عن غاندي وان هو نام على القضبان بشكل سلمي، واحنا دلوقتي ملاحظين ان في كتير من المواطنين لو ليهم مطالب فئويه بيناموا على القضبان وبيقفلوا طرق ويقفلوا ملاحه، فهل تعتبر ان ده برضو من المظاهر السلميه؟ لا ولا ده مختلف تماما؟ خالص، فرق كبير جدا يعني. فرق كبير، ان اللي حصل العشوائيات اللي هي اهملت، والناس اللي هي يعني اقول لك ايه، يعني في ناس كانت عايشه لا في ميه ولا في صرف صحي ولا في الناس اللي عاشت واهملت تماما، واهتموا بس بالحاجات الراقه، مكتبات شيك قوي، مكتبات اطفال والقراءه للجميع، وما اهتموش بتعليم العشوائيات دول، تعليمهم وانهم يعيشوا حياه ادميه. فايه اللي يتوقع منهم؟ يتوقع منهم يطلع منهم ارهابيين، يطلع منهم بلطجيه، يطلع منهم كل حاجه ما سيئه. يعني حضرتك مش مع هذه المظاهرات الفئويه؟ لا طبعا على الاطلاق في هذه الفتره، لان كل حاجه عايزه وقت. يعني احنا عايزين نشتغل بايه؟ عايزين اقتصاد يبقى قوي، عايزين يبقى فيه انتاج، في تصدير. ولكن يقال ان يعني المظاهر الفئويه دي بيعملوها لان هم بيطالبوا مطالب بالاول سلميه، لكن المطالب لا تحقق لهم، فبالتالي بيقوموا عاملين يعني ورقه ضغط. ورقه ضغط، بس لو الضغط هيجيب نتيجه، يجيب نتيجه ازاي والاقتصاد واقف؟ يجيب نتيجه ازاي والحاله الاقتصاديه بتنهار؟ ازاي تتم؟ يعني اللي عايز زيادات ما هي، طب يجي من فين؟ اللي عايز يشتغل حال الشغل دلوقتي، يعني كان لازم يدي فرصه للثوره تاخد مكانها، والشباب اللي هو الشباب الممتاز اللي قام بالثوره يوم 25 يناير واستمر حد، انا بعتبر ان هم يعني اتسلب من الثوره او من الشباب دول مجهودهم. بمعنى ايه؟ بمعنى الناس اللي هي كانت شغاله في العهد السابق، ان هم يمجدوا فيهم، هم نفسهم لبسوا قناع جديد، موجودين في الفضائيات، يهيجوا في الناس ويتكلموا في حاجات يعني ما يدوش للشباب حقوقهم. تحدثت عن المرأة في روايتك كتير الجواهرجي. طيب كلمنا، هل مثلا اديتها حقها؟ لان اعتقد ان دلوقتي المرأة بتشوف ان حقها مهضوم بعد الثورة، فانت بقى تكلمنا عن المرأة. الحقيقة في المرأة في الرواية يمكن تعمقت زيادة في مشاعر المرأة، ويعني يمكن في جرأة شوية، لكن كجرأة يعني لطيفة أو يعني ناعمة. المرأة في رأيي إن هي المرأة هي الهبة اللي ربنا اداها لآدم. يعني آدم في الجنة لما قال ربنا طلع من ضلعه
طبعا قصة معروفة. فدي يعني تعتبر ان هي يعني مقربه من قلبه. فلازم في معامله خاصه، في رحمه، في اعتزاز بيها. المراه واعتبرها يعني تاج على راس الرجل. الأحداث اللي بتستمر دلوقتي في مصر وتصاعداتها وكل يوم حدث جديد، توقعاتك أستاذ مصطفى للأيام الجاية للثورة؟ هل ممكن تكون في ثورة تانية؟ هل تكون مصر مستقرة أكتر؟ عايز أعرف رأي حضرتك. الحقيقة في يعني الحالة فيها ضباب شوية، لكن عندي أمل إن دايما بعد الضباب بيطلع الشمس، وإن دي مرحلة يعني تمر عليها في جميع ثورات عموما. ثورات قامت يعني مثلا في الثوره الفرنسيه في الدول كلها الاوروبيه هتلاقي فيها ثورات الشيوعيات وبتاع وكده، خدت سنين شويه. احنا نرجو انها تكون فتره اقل ان شاء الله، بس عايزه مواجهه يعني واقعيه، مناسبه واقعيه، يدوا فرصه للانتاج يتم، الاقتصاد يتحسن، الثقه في البلد نفسها، المستثمرين يلاقوا في هدوء، في اهم حاجه ان القيادات تبقى حابه مصر مش حابه المناصب. دي اهم حاجه. بنشكر مهندس مصطفى محمود الكاتب والروائي لروايه الجواهرجي. شكرا جزيلا لحضرتك، وان شاء الله تبقى معنا في مرات ثانيه. اشكرك. ميرسي لحضرتك. اعزائي المشاهدين نشوف فاصل ونرجع لكم نستكمل فقرات سيدتي.